الحمد لله فاطر الخلق وموجده ومظهر الحق ومنجده، الذي جعل الحق وزرا لمن اعتقده وعمرا لمن اعتمده، وجعل الباطل مزلا لمن ابتغاه ومضلا لمن اقتفاه. والصلاة والسلام على الصفوة الصافية والقدوة الهادية محمد وآله خيار الورى ومنار الهدى. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون، مما يجب على المسلم أن يعلمه العقائد التي جاء بها القرآن الكريم وسنة النبي صلى الله عليه وسلم، وما ثبت من إجماع سلفنا الصالح واتفق عليه أهل السنة والجماعة من هذه الأمة. ومن أصول عقيدة أهل السنة والجماعة التسليم لله ولرسوله ظاهرا وباطنا، فلا يعارض المسلم شيئا من الكتاب ولا من السنة، لا بأقيسة عقدية ولا بقول أحد من الناس أو كشف أو ذوق ونحو ذلك، ولا يكون المرجع إلا إلى الله ورسوله وكلام العلماء الثقات من السلف الصالح. وليعلم المسلم أنه لا تعارض بين النقل الصريح والعقل الصحيح، وإن هذا الدين كامل، فلا يجوز لأحد إحداث شيء فيه، ومن أحدث فيه فقد ابتدع وأمره عليه مردود. ومن أصول عقيدتنا الإيمان بأسماء الله وصفاته، وعدم التلاعب بها أو تحريفها، ومعرفة المعاني والتطبيق، فلا يكفي فقط العلم. فإذا لم يعمل الإنسان المسلم بمعنى كلمة الرزاق مثلا، وصار يقول ويعتقد أن فلانا يقطع رزقه أو أن فلانا يقطع رزق فلان، وهكذا دل ذلك على أنه لا يعلم معنى كلمة الرزاق. وإذا كان يخشى من عدو دنيوي يظن أن بإمكانه أن يقول للشيء كن فيكون، فهذا يعني أنه ما فقه معنى كلمة الباري ولا الخالق، ولا أن الله على كل شيء قدير. ومن أصول عقيدتنا الإيمان بانقطاع الوحي بعد محمد صلى الله عليه وسلم، وأن من ادعى خلاف ذلك فهو كافر، فلا نقبل شيئا مما جاء بها من غير طريق الوحي، كما عليه بعض أئمة الضلال من الزعم بأنه قد جاءتهم نصوص جديدة بعد الوحي من طرق أخرى. ومن أصول عقيدتنا أن نؤمن باليوم الآخر إيمانا يدفعنا إلى العمل ويمنعنا من الوقوع في المحرمات، إيمانا نشعر به أن عذاب القبر وفتنته حق، فنتوقع أسباب عذاب القبر وفتنته، وإيمانا نعلم به أن الحشر والحساب حق، فنتوقع الأشياء التي سوف تهلكنا يوم الحساب. إيمانا باليوم الآخر يشعرنا أن الجنة والنار حق، فنسعى لكل أمر يدخلنا الجنة، ونتجنب كل أمر يوصلنا إلى النار. ومن أصول عقيدة أهل السنة والجماعة أن نؤمن بقدر الله خيره وشره،
وأن كل شيء يحدث بإذن الله سبحانه، وأنه لا يوجد هناك شر محض في أفعاله، ومهما كان الشر قد حصل فله جوانب خير قد لا نفقهها. ولذلك تفيد هذه النقطة في إقناع اليائسين الذين لما رأوا تواصل الأحداث وجريان الأمور قالوا لا قائمة للإسلام، لقد سيطر الكفر ولا أمل. نقول أيها اليائسون المثبتون، لا بد أن تعلموا أن كل قضاء حدث ففيه خير من وجه من الوجوه، وإن كنا قد لا نفهمه ولا نستوعبه الآن، لكن ستظهر الأيام أن كل ما حصل فيه خير للإسلام والمسلمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. بارك الله لنا ولكم في الكتاب والسنة، ونفعني وإياكم بما فيهما من الآي والذكر والحكمة. أقول ما تسمعون فأستغفر الله ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.